خطوبة أحمد الخفاجي من نور مازن اللي مثلت وياه بمسلسل خان الذهب. مرحبا متابعينا الجديد بالقناة، خلي لايك واشتراك ويفعل الجرس حتى يوصلكم كل جديد. طبعا مثل ما تشوفون الصورة الأولى وهاي الصورة قدامكم انه على اساس خطوبة أحمد الخفاجي اللي هو ناشرها على السناب شات من نور مازن اللي مثلت بمسلسل خان الذهب. بس لحد الآن هي ما نزلت لا فستانها لا نزلت انه ايديها ولا هو نزلها. الاغلبية يقولون انه هاي الصورة فوتوشوب، فاحنا ما نعرف. يعني احمد هالمرة انه هو بعيد ميلاده عزم كل الناس وسوى حفلة كلش كبيرة، وبكل مناسبة حتى بعيد الام جاب اصدقائه وسوى حفلة كبيرة. بخطوبته ما نعرف يعني شنو السبب انه ما نشرها، مع انه هو وياها خالين صورات و reels اصلا مثبتين على صفحاتهم بصورهم. فهل هم انخطبوا او لا؟ اكيد ما نعرف، بس انه الاغلبية قالوا انه هم خطوبتهم لانه كانوا مرتبطين قبل لا يدخلون مسلسل خان الذهب. اكيد نترك لكم تعليقات اسفل الفيديو.